وانا صغيره كنت بحب الجو العائلي اكتر من جو الصحاب والحاجات دي. اكتر حد ليا معاه ذكريات هو اسلام اخويا. كنا بنعمل كل حاجه مع بعض. ذكريات والله. كنت بحب دايما اركب العجل. اخويا اسلام علمني عليها. فضلت اقع واقوم واعيد واقع تاني واقوم واعيد. وبس عرفت اتمكن منها بقيت اروح في كل مكان لوحدي. اخرج بقى اروح هنا اروح هنا اتفرج على الطبيعه. البحر والخضره ببقى في كم سعادتي. الحاجات الصغيره دي ربت فيا حاجه اسمها الاصرار. خلتني احقق اي حاجه انا عايزاها. من وانا صغيره انا بحلم احلام كبيره جدا وعندي امل ان احققها. بس دلوقتي احلامي بقت بتكبر اكتر واكتر. بقى تخيلي اكبر بكتير.